سمح لي يا ربي، النعمة ديالك يا سيدي ربي. ولكن الطياب وانتم عارفين عزيز عليا الطريقة ديال الطياب. بسم الله. هاي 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 على خبيبيشه، قالت الماكلة حالتها. ايوا قال لك ملي العمى كيشوف الضو تيبحلق. هي تحت هادي. السلام عليكم، كي مع الصحه، لاباس عليكم؟ اش كتعودوا؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحه جيدة. و تفرجوا في الفيديو حتى الاخر. اش نقول لكم، خبز واتاي. شوف الخبز متي واحد يكون الخبز واتاي صباح وعشية تيوصل هاد الحالة اللي كيوصل لها هادي، تيولي يقول لك خايب ما زوينش. البيض قالت لك السيدي خايب، والبيض بحال هاد البيض هذا اللي كتاكلو في المغرب تيبقى شوية خضر. واش غنقول لك، خبيبيشه هادي قالت لك مشات لتايلاند وحيحات حيحات عليهم. هو ملي كان كيمشي في الحماره كان تحرط، ملي مشى للطياره، ملي مشى اول مرة للطياره قال لهم واه هذيك الطيارة هي تاعت يسرى. والله العظيم قالت لك السيدة مشات لتايلاند القضية سخونة والقضية غتحماض. سمعوا السيدة مشات لتايلاند. ايوا قال لك السيدي ضربت، تناتفت مع واحد السيدة، تناتفت معاها نتيف، والسيدة ما كتبانش في اليوتيوب، ما عندهاش كاع القناة نهائيا، وجاوها البوليس. لك السيدي ملي مشات وهي كتضارب وكدابز وكتدير الفلوغات باش تطلع قالك ترند ودير ال buzz على ظهر زعما دوك اللي معاها. وتعرف تايلاند ها الخايبة، عندهم الماكلة ما عندهم، هادي حالتها وهادي كي دايرة وهادي كي دايرة. ولاش غادا ملي جاك داكشي خايب؟ ولاش غادا ملي ما جاكش الحال داك النهار في العشية سي الطيارة ورجع فحالك. هادشي اللي كنعرف انايا. قال لك عيني فيه، قال لك اش كيقول هذيك الخديه، يخمنو عيني فيه هي هادي. ولكن المش ملي كيوصلش للحم تيقول يختفو خانز. واش غنقول لك اختي، اش غنقول لك؟ وقالت لي لا وتعديتو عليا وانا باقا صغيرة. واش باقا صغيرة؟ راك والده تبارك الله، راه ملي مزوج ووالده مطلق راه ما باقيش صغير. ايوا لا عليكم، قال لك كانت ساكنة في واحد ال chambre هي واحد البنت فاسيه، وهذيك البنت فاسيه ما عندهاش اليوتيوب، يعني ما كتبان ما والو. قال كالاتها باش البنت تحط على حقيقتها، البنت ما كديرش اليوتيوب، يعني ما حطت لا فيديو لا حتى شي حاجة بغات دير بها زعما ال buzz. قال كانت ديك البنت مسكينه وحقرت عليها. هذه يسرا كتقول لك ضربوني وفعلوا لي وتحاموا عليا، وهما تيقول لك ما ضربناها ما قصناها ما والو، هي فيها الشيكيات وفيها بخ، هي فعلا فيها شويكيات وفيها بخ، فيها شوية الشيكيات. كون رجعت الفيديوهات فاش كانت مشحكه وشعر الزنطيطات ديال شعرها طالع في الطوموبيل يومها، ديك الساعة غتفكر. قال لك ملي كيتفكر واحد الاصل ديالو. اش نقول لكم، وهي قالت لك داروا ليا وباقا صغيرة وفعلوا تحاموا عليها. قال لكم ما تحاموا عليها ما ضربوها ما حتى شي حاجة، هي اللي فيها الشكيات وفيها التكبر وفيها بخ. وفعلا وباش كملتها وجملتها قالت غتخدات لماماها ال cadeau، تصالحت مع ماماها. وشوفوا المنكر، شوفوا المنكر، اعوام وهما محاطين وفي المحكمات وعطيني نعطك، وفي الاخر هما قلبوها تصالح وتقلبتها على باها باش يديروا فيلم اخر. دابا الفيلم المسلسل الاول كمل، فهمتوا؟ بدا الثاني ديال الولد، غيبدا الثالث، وكيبداو الحلقات وغيبداو الاجزاء الاول. beautiful beautiful. ترى كون ما ناضت هي ودارت داك الفيديو وهضرت على هادوك الناس، واش غادي حنا نعرفوا داكشي اللي وقع في تايلاند؟ ما غنعرفوش. راه هي اللي بغات تشوها، وهي اللي بغات تطلع الفيديوهات وبغات تطلع ال buzz، وكتصور في الناس في الشارع في تايلاند، ها هما عريانين شوفوا هادو، وراه بلادهم هذيك حرين فيها، هما راه ماشي مسلمين. وانتي بعدا ديك اللبس اللي لابسه، انا نحط لكم التصويره، انا نحط لكم بعدا التصويره، داكشي اللبس اللي لابسه نتيا، لا انت راه مقزبه كي الفجر مع دوك الدرعان ديال بحال شي طيابه ديال الحمام كتحك لشي وحده. تستري راسك. على حنا الاسلام قالنا هكاك، عريو دراعكم وعريو صدوركم. واش نقول لكم، قال لك الفوله ما كتشوفش الجلبانه، الفوله قال لك ما كتشوفش الجلبانه، كتبقى حاضيه على اللوبيا. وفهموها، الفهم يفهم. كنتي فايق وقالك العمى على ضريب الحجر. واش نقول لكم، هاد الشوهه كلها اللي نايضه شوهتونا. هما نتوما اللي شوهتونا وانتوما اللي كتبارطاجيو معنا. حنا راه حنا ما معكش في تايلاند، ما شفنا ما تشوفنا، انت اللي حطيتي لينا والناس راه خرجت كتهضر عليك وكتجاوبك. هذا ما كاين. يا لطيف يا لطيف على نماذج. ونوضو من نعيمه دوزنا يسرى، نحطو من يسرى دوزنا بكريشه سميتوها اش نقول لكم، عينا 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 ما نقدو فيكم. وهذا ما كاين اخوتي، هذا هو الفيديو ديال اليوم. راها نايضه نايضه على ما وصلوا للبوليس هاد الايام، لان الشكايات غتبدا ان شاء الله. ايوا الله سيروا، السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله بحول الله.